من الاخر ان شاء الله اذا صارت وتزوجتي ما رح توقعي على ورقة الزواج؟ لا ابدا، برفض. شو بتعملي؟ انا ضد الزواج. انت ضد الزواج؟ بخاف. ليه؟ من شو بتخافي؟ لانه ليك الحب بضاين 3 سنين، والشغف وال passion. وانا طبعي بدي احكيك بصراحة، من النوع دائما لازم يكون هذا الشغف والحب، ومع الوقت بيروح. ليه بدي امضي على شيء انا مش قده؟ ما بتعيشي؟ عايشه. لحظة، طب عال خلينا نحكي بكل صراحة. اذا صبية مثلك حلوة، okay، وعندها كل المقومات لتكون من سكسي، من كل شيء، كل شيء خلينا نقول. ليك دائما البنت الحلوة او السكسي وبتلبس بيفكروها هينة. لا لا، هذا الموضوع ما تحكيني فيه بنت. okay، بس هي اكثر بنت ما كثير بتظهر، ما كثير انه صحيح بتحب حالها، هيدي النرجسية. انا نرجسي؟ لا ما بظهر كثير قليل، وكثير قليل بعلاقات يعني مع شباب. شو يعني تظهري؟ يعني اكون مع رجل او اظهر معه بعلاقات، ما بعرف، صاحبه، اخته، whatever. بس انا من النوع البنت usually بيفكروا لانها سكسي كل يوم بتنط من شب لشب، هذا شيء مش صحي ابدا. بس هذا الشيء بيقولوا عنك كمان. يقولوا، لا ما بيهمني شو بيقولوا، يقولوا اللي بدهم اياه. العالم تحكي كثير، لانه العالم اليوم بتشوف التوب انت من برا شو انت، ولا مرة بيشوفوا هذا الانسان شو. رح احكي عن ثقافتك هلا اصلا. الزواج هي منا علاقة عادية. الجواز بدك تجيب اولاد، في مسؤولية. مسؤولية، هي مسؤولية. يعني اليوم انت منك العالم قد المسؤولية. لا يعني انت منك قد المسؤولية. ثلاث ارباع العالم مش قد المسؤولية. شوف شو عم بيصير اليوم، لانه عم بيمضوا على ورقة بلا ما ينعمل test قبل عليهم. هل انت فيك تعيش كل حياتك مع هذا الشخص؟ بيعملوا test لبعضهم، مش انه حبينا او لازم نتجوز او بدنا نفقس، صار وقت نفقس هلا بدنا نتجوز، ما هيك؟ بس مين بيقول بدك تضاين مع هذا الشخص؟ بس مسموح نعمل علاقة جنسية كاملة، بس انه حر، هذا شيء حر. بس وقت عم تمضي على ورقة، في ورقة عم تمضيها، هيدي المسؤولية بدك تمضي عليها. هل انت خرج تمضي عليها؟ هل انت مسؤول انه كل حياتك تقعد مع هيدي المرأة او مع هيدا الرجل وتربي اولاد مثل ما لازم تربي اولاد، مش تعقدهم؟ اليوم نص البلد معقد.